لو عايز تصلح عربيتك بنفسك وتاخد خبرة وتوفر وقت وفلوس، لو عايز تودي عربيتك لورشة أو مركز صيانة وتعرف طريقة الإصلاح والخطوات، تابع معايا. السلام عليكم. هتكلم في الفيديو على مشكلة نتشة أو نتعة السيارة الأوتوماتيك عند بداية الحركة أو عند التبديل بين النقلات من التاني إلى التالت أو من التالت إلى الرابع. والمشكلة دي ليها أسباب كتير، وهتكلم في الفيديو على أهم 4 أسباب. السبب الأول هو الإهمال في تغيير زيت الجير، واللي بيكون رواسب بداخل زيت الجير وبيضعف أداء الجير. وللتوضيح وباختصار، أهم أجزاء الجير الأوتوماتيك: 1. مجموعة الكلاتشات، 2. علبة البلوف أو بنسميها مخ الجير أو البادي فالف. وعلشان نفهم أكتر طريقة عمل الجير الأوتوماتيك، فبيكون عن طريق ضغط الزيت داخل مخ الجير، واللي بيضغط على الكلاتشات اللي بتمسك ببعضها وبتعمل على حركة السيارة. وزي ما احنا شايفين، ده شكل مخ الجير واللي مكانه بداخل الجير. وبيوجد داخل مخ الجير مجموعة من المسارات بيمر فيها الزيت، وفي نهاية كل مسار بيوجد سولينويد أو بنسميه بلف. وظيفة البلف بيسمح بفتح أو قفل المسار ومرور الزيت للحصول على النقلات أو الغيارات. ومع الإهمال في تغيير زيت الجير بتتجمع الأوساخ والرواسب اللي في الزيت بداخل المسارات، وأحيانا بتتجمع الرواسب على السولينويد أو البلوف، وبالتالي بيحدث خلل في ضغط الزيت داخل مخ الجير، وبتحصل مشكلة نتشة السيارة بين النقلات أو التأخير في النقلات. والحل المشكلة هنقوم بتنظيف علبة البلوف وتغيير زيت الجير وإضافة زيت جديد. السبب الثاني فيشة السلكتور أو بنسميه السويتش، ومكانها أعلى الجير، وبتكون متصلة بعصا الجير عن طريق واير. وظيفتها بتعطي أوامر للجير للتبديل بين النقلات البي والان والدي. والمشكلة إن فيشة السلكتور أحيانا بتكون مهزوزة ومحتاجة تثبيت، أو إن الفيشة بتكون محتاجة تنظيف، أو إن البنات اللي بداخل الفيشة معوجة، أو إن الفيشة اللي في الأسفل الخاصة بالسولينويد أو البلوف محتاجة تنظيف. وكل دي أسباب بتعمل على ضعف الإشارة الكهربائية اللي بتأثر على نقلات الجير. والحل المشكلة هنقوم بفك الفيشة وتنظيفها باستخدام WD-40، ونتأكد إن البنات اللي بداخل الفيشة سليمة وغير معوجة، لأن كل بنة بداخل الفيشة بتوصل كهرباء إلى سولينويد أو بلف بداخل مخ الجير، وكل بلف بيكون مسؤول عن نقلة من نقلات الجير. ولو الفيشة مهزوزة أو البنات معوجة بيحصل تقطيع وضعف في الإشارة الكهربائية اللي رايحة للبلف، وبالتالي بتحصل مشكلة النتعة أو نتشة الجير. السبب الثالث حساس TBS، وبيوجد حساس TBS بجانب بوابة الثروتل أو بنسميها بوابة الهواء، واللي وظيفتها بيعطي إشارة لكمبيوتر السيارة إلى مدى ضغط السائق على دواسة البنزين، وبيحسب مقدار فتح بوابة الهواء، وبيعمل كمبيوتر السيارة على التحكم في كمية الوقود في الرشاشات أو البخاخات مع السرعات العالية أو البطيئة. وكمان بيعطي إشارة إلى جير السيارة لتحديد السرعة مع توقيت نقل الغيارات، وبيساعد كمبيوتر السيارة في حساب توقيت نقل الغيارات. ولو حساس TBS تالف أو ضعيف بيرسل إشارات خاطئة، وبالتالي معلومات خاطئة لكمبيوتر السيارة، وبيحصل خلل واهتزاز في المحرك، وكمان خلل في تعشيق نقلات الجير، وبتحصل مشكلة النتشة أو نتعة الجير مع النقلات. أما السبب الرابع والأخير، بعض السيارات بعد تغيير زيت الجير بتحتاج إلى إعادة تكويد الجير أو إعادة برمجة الجير لضبط التوقيت المناسب لكل نقلة، لأن الجير بيسجل أو بيحفظ أسلوب القيادة الخاص بسائق السيارة عن طريق الحساسات الموجودة في السيارة والبيانات المرسلة إلى كمبيوتر السيارة.